السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي لمسة إيمي. اليوم جبت لكم هذا الصبلي لمناسباتكم. هذا صبلي أكثر من رائع، يجي خفيف وبنين ومنظره مدهش، صبلي روشي. إن شاء الله فقط تشاهدوا معي الفيديو للأخير، راح تعرفوا سر هذيك البنة وهذيك الخفة، وأيضا هذاك اللون اللي تشاهدوا فيها الآن. نعرف أنه الكثير منكم يتساءل عن هذا اللون. هذا هو القوام نتاعو، شاهدوا، رائع رائع البنات. ان شاء الله فقط انكم تشوفوا الوصفة وتجربوه وينجح لكم. نحب دائما نعطيكم النتيجة في بداية الفيديو حتى تتشجعوا وتشاهدوا الطريقة. هنا وضعت في هذا الإناء 250 جرام مارغرينا طرية بدرجة حرارة المطبخ، 3 ملاعق كبيرة من السكر الناعم. هنا طبعا السكر الناعم لازم تغربلوه حتى تتخلصوا من كامل الحبيبات، واثنين من صفار البيض، وثلاثة ملاعق كبيرة من العسل. استخدمت العسل العادي اللي يتباع في المحلات، ملعقة صغيرة من الفاني. ونخلط جيدا هذه المكونات مع بعض بالخلاط الكهربائي حتى نتحصل على كريمة بهذا الشكل الموضح أمامكم، ويتضاعف حجم الزبدة. هذا هو القوام اللي تحصلت عليه. شاهدوا جيدا، كل المكونات تخلطت مع بعض، تحصلت على كريمة رائعة. والآن نضيف كأس يكون زايد قليلا عن النصف، يعني نصف كأس زايد قليلا من الكاوكاو اللي يكون محمص ومرحي ناعم جدا. حاولوا انكم ترحوه انعم شيء، اذا قدرتوا ترحوه اكثر مني يكون احسن. ثم نضيف رشة من الملح ونخلط جيدا الكاوكاو المرحي مع الكريمة اللي تحصلنا عليها سابقا بالخلاط الكهربائي. إذا حبيتوا تخلطوها بيديكم خلطوا، ولكن لازم تخلطوا جيدا حتى تتحصلوا دائما على النتيجة اللي تشاهدوا فيها أمامكم. والآن بعد ما نتحصل على هذه النتيجة نبدأ بإضافة الفارينة. بالنسبة للفارينة يجب أنها تكون مغربلة طبعا، وتقوموا بإضافتها في كل مرة. تضيفوا كمية وتدخلوها في الخليط طبعا بدون عجن حتى نتحصل على عجينة طرية ولا تلتصق في اليد. وهذا هو قوام العجين بهذا الشكل الموضح أمامكم. والآن الخطوة الموالية إن نقوم بتغطية هذه العجين بكيس بلاستيكي ونتركها ترتاح لمدة ساعتين. بالنسبة للحشو وضعت هنا 3 ملاعق كبيرة من معجون المشمش، فيما بعد نضيف له الكاوكاو اللي يكون محمص ومرحي بهذا الشكل. وفي كل مرة نضيف كمية من الكاوكاو ونخلطها جيدا مع معجون المشمش حتى نتحصل على عجينة تكون طرية وفي نفس الوقت متماسكة، يعني قوامها يكون نوعا ما ثقيل. بعد ما ارتاحت العجينة لمدة ساعتين فردتها بهذا الشكل الموضح أمامكم بين كيسين بلاستيكيين حتى تجيني الخدمة سهلة ونقية في بسمك حوالي 2 ملم. فيما بعد راح نطبخها بهذا الطابع. ما راحش نستخدم الجزء اللي يكون فيه ثقبة، راح نستخدم الجزء العادي بهذا الشكل. نطبخها كاملة، ولما نطبخ فقط لازم ما نحركش يدي، نضع الطابع نضغط ونرفع مباشرة بدون تحريك فقط حتى يجوني الكعبات كامل بنفس الحجم وما تكونليش حبة أكبر من حبة. ولما نكمل ونطبخ كامل العجينة اللي فردتها نجمع فقط بهذا الشكل الموضح أمامكم، يعني اجمعوا بنفس الطريقة اللي نجمع بها أنا، ما تعجنوش العجينة حتى ما تخسرلكمش، وتقدروا تشكلوها بنفس الطريقة وتتحصلوا على نتيجة رائعة. نقوم بوضع الحبات ونقوم بطهيها. النار تكون شعلة من الأسفل فقط على درجة حرارة 160 درجة مئوية، وكل واحدة تطيب على حسب الفرن الخاص بها. ومثل ما تشاهدوا أمامكم جميع الحبات نضجوا بنفس الطريقة وأيضا بنفس الحجم،
يعني إذا اتبعتوا الطريقة اللي شرحتها لكم راح تتحصلوا على حبات كاملة بنفس الحجم. والآن المرحلة الموالية أن نقوم بإلصاق كل حبتين مع بعض بهذا الشكل. ناخذ حبة نحط فوق منها الحشو، ونحط فوق منها الحبة الثانية بهذا الشكل. فيما بعد نقوم بوضع الحشو أيضا فوق الحبة الثانية، يعني الحبة الأولى حشو، الحبة الثانية حشو، وفيما بعد نقوم بوضع أنصاف الكاوكاو بهذا الشكل. يعني حبة الكاوكاو نخير واحدة تكون شوية كبيرة، فيما بعد نقسمها على 2 ونحطوهم بهذه الطريقة الموضحة أمامكم. إن شاء الله تكون مفهومة. والآن وصلنا لمرحلة الجلاساج وسر الحصول على هذا اللون الرائع اللي تشاهدوا فيه الآن أمامكم. هنا قمت بوضع على حمام مائي طبعا 200 جرام من الشوكولا البيضاء مع 25 جرام مع شوكولا بالحليب. ذوبتها على حمام مائي وتحصلت على هذا اللون الرائع اللي تشاهدوا فيه الآن أمامكم. والآن نقوم بعمل الجلاساج للحبات ونرجع لكم حتى تشاهدوا النتيجة النهائية. وهذه هي النتيجة أمامكم. أنا حبات عملتهم بهذاك الجلاساج اللي عملته خليط بين الشوكولا بالحليب والشوكولا البيضاء، وحبات ذوبت فقط شوكولا بالحليب بدون أي إضافات هذو الحبات. وفيما بعد قمت بعمل الجلاساج بشكل عادي، وهذه هي النتيجة اللي تشاهدوا فيها الآن أمامكم. يعني لون رائع هذا اللون، والقوام راكم تشاهدوا في قوام هذا الصبلي رائع، والبنة تاعو ما نحكي لكمش، البنة روعة روعة. ان شاء الله فقط تجربوه في مناسباتكم وفي الأعياد طبعا، راح النتيجة تكون مذهلة وتحمر لكم وجوهكم أمام أضيافكم وعراضتكم. إن شاء الله فقط تكونوا استفدتوا من هذه الوصفة وتكون عجبتكم، والأهم إنكم تجربوها لأني متأكدة 100% ما راح تندموا، وهي مضمونة ونتيجتها أكثر من رائعة. ما بقى لي غير نقول لكم الآن إلى اللقاء، نتلاقاو الفيديو القادم إن شاء الله.